النوم على صوت ماما عاملاه قلبان في الشقة. سيبونا انام شوية ده انا نايمة الساعة 1 ولقيت ماما بتجري في كل حتة. عايزة مني ايه؟ قلت 100 مرة لا. قالت لي عشان خاطري ده ابن انكل يسري، الناس هتاكل وشي البسي ومي معلش. طب ايه يعني ما تشوفي عجبك القعدة معايا ليه؟ مش خسرنا حاجة في حد تاني ولا ايه؟ وبنات كتير اتمنوا يجيلهم واحد زي وظيفة وشكل ومنصب، وده غير مركز اهله. احترام اهتمام معرفش بنات ولغات ومواعيد في الجامعة. بتقولي عنده شقة واكيد هيجيبلك شبكة، مش قادرين يفهموا ان انا مش موافقة. اللي فاكرين كده بيحبوني بصراحة حاسة كده عايزين يبوني. قلت اكمل دراستي فتقولي حبيبتي كبرتي، كل اصحابي بقى مخطوبين ده حتى بنت اختي. قلت لها اتجوز كده استحالة حتى لو عنده شقة وهيجيب لي غسالة. مشيت وسابتني وبعدها رجعت قالت لي الناس جايين يشوفوكي البسي لا اقول لابوكي. النهارده صحيت من النوم على صوت ماما بتزعقلي، قومي البسي يلا جهزي عشان جاي لنا ضيوف. النهارده صحيت من النوم على صوت ماما بتزعقلي، قومي البسي يلا جهزي عشان جاي لنا ضيوف.